مرحبا، أهلا وسهلا فيكم مطبخي مطبخ أبي. اليوم رجعنا لكم بطبق من المطبخ المكسيكي. اليوم رح نعمل فاهيتا الستيك والدجاج والربيان اللي هي أفخم وأغلى أنواع الفاهيتاز. على الشاشة رح يطلع لكم هلأ بهارات الفاهيتا، ورح نستخدم معلقة من كل نوع رح لكم إياه: مرقة دجاج أو مكعب دجاج، كمون وبابريكا وبصل وتوم بودرة وملح ومعلقة صغيرة فلفل أسود. رح نبلش بتجهيز اللحوم. أول شي رح نجهز اللي هو ربيان. أنا استخدمت ربيان جامبو الكبير أكبر حجم، فيكن تستخدموا أي شي متوفر عندكم. زدت عليه بهارات الفاهيتاز وزيت نباتي. ما بفضل تستخدموا زيت زيتون، أنا بفضل تستخدموا أي زيت آلي نباتي موجود عندكم. على قناتي رح تلاقوا وصفة لكل نوع من أنواع الفاهيتا اليوم رح نعملها، اللي هي فاهيتا ربيان، وفيديو خاص لفاهيتا الدجاج، وفيديو خاص لفاهيتا الستيك أو الستيك فاهيتاز. إذا بدكم إياهم مفصلين ارجعوا للفيديوهات وشوفوهم، أو مثل هون ما شايفين أنا استخدمت نفس الخطوات مع الدجاج واللحمة. قطعتهم شرايح طويلة وزدت عليهم بهارات الفاهيتا وزيت قلي. وهون طبعا جهزت مثل ما شفتوا بصل وفلفلة خضراء وفلفلة حمراء، فيكن تستخدموا أي فلفلة موجودة عندكم. وأنا هون عم بستخدم اللي هو المقلاية الحديد أو الكاست ايرون سكيلت مثل ما بقولوا له، ومحميتها، وضفت عليها زيت قلي، زيت نباتي. ورح نقلي كل صنف لحاله. أول شي بلشت بقلي الستيك. الستيك لازم ينقلى دقيقة دقيقتين على كل جهة ماكسيموم، لأنه إذا زيدنا عليهم أكتر من هيك بالقلي الستيك رح يصير آه كتير قاسي. وطبعا حتى مع الدجاج دقيقة دقيقتين على كل نوع. هاي الستيك خلص ما أخذ دقيقتين، وهلأ رح أقلي الدجاج نفس الشي دقيقة أو دقيقتين على كل جهة. وما تعتلوا هم السوا، لأنه رح نرجع بعدين نخلطهم كلياتهم مع بعض ونرجع نقليهم ليستووا كلياتهم مع بعض. فهلأ الدجاج جاهز، والربيان كمان ضروري كمان دقيقتين على كل جهة، لأنه الربيان إذا شويناه أكتر من هيك بصير طعمه مثل الربر، فما بدنا نوصل لهيك. يعني دقيقة دقيقتين على كل جهة. وعلى ما نقلي الربيان حابة رحب فيكم بقناتي وذكركم إذا ما اشتركتوا بالقناة بليز اشتركوا، اضغطوا لايك واعملوا شير للفيديو، هذا بيساعد. وطبعا مثل ما شفتوا الزوم اللي نزل من الربيان طبعا والدجاج واللحمة، رجعت نزلتهم عليهم عشان ينقلوا مع بعض. وهيدي طبعا نكهة حرام تنكب، بتضيف لذاذة للحمة. وطبعا لما بقول لحمة يعني اللحوم اللي استخدمتها، إن كان لحمة دجاج ولا لحمة آه، ستيك ولا لحمة المأكولات البحرية. وهلأ هوني مثل ما عم بتشوفوا رح أقلي الخضرة. كمان الخضرة ما رح نقليها كتير عشان تضل فيها قرشة وتضل طيبة. إذا بدكم تقلوها كتير على راحتكم، بس أنا ما بفضل. وهوني كمان زدت زيت قلي مثل ما شايفين أو مثل ما شفتوا. وضفت بهارات الفاهيتاز الكمية حسب ما انتو بدكن، كمية اللحوم، كمية الخضرة، كمية البهارات مثل ما بدكن. ضفت البهارات الفاهيتا مع الزيت، قليت الخضرة وما قليتها كتير. وهلأ بدي ارجع ضيف عليها اللحوم. ضفت عليها الستيك، وهلأ عم ضيف الدجاج. طبعا بليز هيدا المرقة والزوم نزلوهم، ما تخلوهم بالصحن. وهلأ عم ضيف عليهم الربيان. آم، شي يعني خيالي، الريحة بتجنن والطعم إسا أحلى وأحلى. مثل ما قلت لكم هلأ رح نعطيهم تقليبة على السريع عشان ياخدوا من طعم بعض، وعشان بس نخلص السوا، رغم انه انا متأكدة انه كلهم استويوا، لانه لما شرحت الستيك والدجاج عملناهن شرحات ضعيفة
وطبعا هذا شي بيساعد أول شي عشان يكون اللحمة طرية، وبنفس الوقت عشان السوا يستووا أسرع. وهي الفاهيتا خلصت. فيكن على فكرة تجهزوا اللحمة من قبل بيوم وتنقعوها مع بهارات الفاهيتا والزيت وتقلوها تاني يوم. وهلأ جاهزة حأنقلها على مقلة الفاهيتا، ورح تطلع صوت السيزلينج هلأ مثل ما شايفين، ولا أحلى من هيك صوت. سكتت عشان تسمعوا بس الصوت. وقدمتها طبعا مع المكسيكان رايس والبينز والشيبس اند صلصة. عندي فيديو خاص على قناتي تبع المكسيكان رايس، وعندي فيديو تبع الشيبس اند صلصة رح احطهم تحت بصندوق الوصف مع انواع الفاهيتاز. وشكرا على الدعم، وانطرونا بالوصفة الجاية. باي باي.